السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم على قناة هاني الشريف اتش المتنوعة على اليوتيوب. ونبدأ بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وموضوعنا النهاردة بيتكلم عامة على الشاشات ال 32، الشاشات ال 43، الشاشات اللي هي ال LCD والاتش دي والحاجات اللي هي نازله. وفي ناس كتيره جدا بتقابلهم المشكله ديت داخل البيت، ان فجاه الشاشه تبقى شغاله، النور يقطع او يجي، او الكهرباء تقطع او تيجي، وفجاه الصوت يبقى شغال لكن مفيش صوره. ودلوقتي مع حضراتكم دي شاشه انتل 32 فيها مشكله صوت بدون صورة. ودلوقتي مع بعضينا هنفك الشاشة ديت، وهنشوف ازاي ان احنا نقدر بسهولة نصلحها او نعملها بنفسنا داخل البيت. وادي حضراتكم الشاشة قدام حضراتكم اهيت، انا حاططها في المنزل. وادي حضراتكم عدد المسامير اللي موجودة داخل الشاشة. طبعا اي نوع من الشاشات حضرتك ممكن ان انت تفكها وممكن ان انت تصلحها، بس اهم حاجة حضرتك ان انت تكون مركز في اللي انت بتعمله. وياريت تصور كل حاجة انت بتعملها عشان خاطر ترجع ليها في حالة ان انت نسيت حاجة. بتشوف عدد المسامير الموجودة في الشاشة كام مسمار، وبعد كده حضرتك بتبتدى ان انت تفك المسامير كلها مسمار مسمار. وتخلي بالك من المسامير اللي هي الصغيرة او المسامير اللي هي الطويلة، لان كل مسمار بيبقى ليه مكان معين، ليه لهدف معين. فحضراتكم زي ما انتم شايفين انا طبعا عديت عدد المسامير الموجودة، وبعد كده ابتديت ان انا افك الظهر زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا احنا هنمشي مع بعضينا واحدة واحدة. وهنا حضراتكم انا فكيت المسامير، وهنا حضراتكم ظهر لي مسامير تانية من تحت. يعني حضراتكم في الشاشة دي بالذات لو حضرتك عندك شاشة زيها ومحتاج ان انت تفكها، تمشي معايا خطوة خطوة. فكينا المسامير في الظهر، وهنا في مسامير من تحت حضراتكم هنفكهم بردك، لان المسامير ديت ماسكة في الوش الامامي اللي هو قافل على شاشة البلن. تمام. هنا حضراتكم فكينا المسامير اهيت، وبعد كده بنرفع الغطا ده بالطريقة دي. ونخلي بالنا قوي قوي من الاسلاك، لان الاسلاك دي مهمة جدا، بالذات الفلاتات، لان الفلاتات حساسة جدا. ولو احنا تسرعنا حضراتكم وشدينا الحاجة ممكن نبوظ الفلاتات. كل فلاتة زي ما شايفين حضراتكم بيبقى ليها فيشة صغيرة، نشيل الفيشة ونبقى عارفين مكانها فين، ونمشي خطوة خطوة مع الفيديو عشان خاطر نقدر ان احنا نفك الشاشة بتاعتنا وما نعرضش الشاشة لأي مشكلة ممكن تكلفنا تكلفة كبيرة. هنا حضراتكم فكينا الظهر ورفعنا الظهر اللي اتفك، ظهرت لنا فبرة بطول الشاشة من ورا. الفبرة ديت مكونة بردك فيها مجموعة من المسامير اللي انا بفكها قدام حضراتكم ديت. هنفك الفيشة دي اللي يعني انا اسف المسامير ديت، وبعد كده حضراتكم هنشوف ايه اللي هيظهر بعديها. طبعا الفيديو انا مش مقطع منه اي حاجة خالص، وكل حاجة قدام حضراتكم مباشرة. ويا رب الفيديو يعجبكم، ولو عجبكم ان شاء الله تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا الجرس وتدعموني وتضغطوا لايك عشان خاطر الفيديو يوصل لعدد كبير من المشاهدين، وحضراتكم تشجعوني ان قناتي تنجح وتشتغل. حضراتكم يمكن قناتي متنوعة وهتلاقوا عليها فيديوهات مختلفة، لكن حضراتكم اللي انا بقدر عليه بقدمه لحضراتكم. وياريت حضراتكم تدعمونا وتشتركوا معانا. هنا حضراتكم زي ما انتم شايفين دي القطعة اللي هي بتاعة الفلاتة، ودي الفلاتة دي مهمة جدا لانها هي اللي ماسكة في البلن. لا قدر الله لو حصل لها حاجة هيبقى طارت الشاشة كلها. بنمشي مع الخطوات دي خطوة خطوة، بنلاقي لزق زي كده بنفكه
بالراحة كده اهوت، وبالذات ان احنا نخلي بالنا من المكان ده جدا. المكان ده حساس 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 حضرتك، انا باكد للمرة التانية المكان ده حساس. عندك حضرتك هنا البوردة ديت فيها فلاتة صفرة اللي قدام حضراتكم ديت. الفلاتة دي ماسكة في البلن اللي هي الازازة السوداء اللي بتظهر معانا الصورة والبيانات. تمام. في دبل فيس تحت منها، الدبل فيس ده ماسك سنة سنة كده. نحاول ان احنا نخرجها، لو ما قدرناش نخرجها بايدينا نضطر ان احنا نجيب جفت مثلا ولا حاجة، ونبتدي حضراتكم ان احنا نستعمل الجفت بالطريقة اللي قدام حضراتكم ديت، ونخرج الدبل فيس بالراحة خالص. ما نضغطش جامد، احنا اهم حاجة سنة سنة على الدبل فيس فقط لا غير، عشان خاطر ما نكسرش البوردة او نخلي البوردة تتشعر مننا، هتسبب لنا مشكلة في الالوان وفي البيانات. وبعد كده حضراتكم هتترفع معانا البوردة بنفس الطريقة دي كده اهو، وخلاص كده هتبقى ثابت معانا البوردة بتاع البن. هنرجع بقى حضراتكم ان احنا نحاول نفك بقية الشاشة. هنلف الشاشة قدام حضراتكم بالطريقة ديت، وهنرفع الغطا اللي ورا. هيقابلنا هنا اسلاك حضراتكم، هنشوف الاسلاك دي بتاعت ايه. هنا الفيشة دي اللي هي الخاصة بالسماعات، السماعة اليمين والسماعة الشمال. هنفصل الفيشة وطبعا نبقى عارفينها بتاعت ايه. ادي حضراتكم اهيت السماعة، وادي السماعة التانية اهيت. وحضراتكم نبقى مركزين جدا واحنا بنفك الاسلاك ديت، عشان دي حاجة مهمة جدا. هيبقى قدامنا حضراتكم فيشة تانية اللي هي بتاعة الزراير اللي قدام حضراتكم ديت، برضك نشيلها ونخلي بالنا لو الحاجة عكست معانا ما نتعصبش عليها، عشان خاطر ما نبوظ حاجة تانية. وبعد كده نركن الظهر ده على جنب، ونيجي هنا حضراتكم دي البوردة قدام حضراتكم اهي، حجمها صغير جدا لكن مهمة جدا. هنيجي هنا حضراتكم هنشوف الفريم اللي هو اللي بره اللي هو ماسك على البلن، هنشوف هنفكه مع بعضينا ازاي. هنا حضراتكم بيبقى فيه مسامير، خلي بالكم الشاشة بيبقى فيها كمية مسامير كتيرة جدا. يعني انا عايز اقول لكم انا زهقت من كتر فك المسامير، كل ما اخلص من دايرة الاقي دايرة مسامير تانية. بنشوف المسامير الموجودة قدام حضراتكم ونفكها، ونبدأ نفك في الفريم. طبعا الفريم ده لو اول مرة هتبقى الكليبسات بتاعته قوية جدا، هنضطر ان احنا نجيب جفت ونتعامل بالراحة، ما نخليش الجفت يخش لجوه عشان خاطر ما يكسرلناش ازازة البلن. تمام. وهيبدأ معانا الكليبسات تفك واحدة واحدة، يعني الجفت يا دوبك حتة صغيرة تخش منه، وبعد كده نبتدي نفك معانا الفريم. هيفك معانا سهل جدا زي ما حضراتكم شايفين كده، وما نخليش الجفت يخش داخل الفريم جامد عشان خاطر ما يكسرلناش اللي هي شاشة البلن اللي هي قدام حضراتكم اللي هي جوه ديت. الازازه دي خفيفه جدا، واقل حاجه حضراتكم ممكن لا قدر الله تتكسر، ولو اتكسرت هي تمن الشاشه كلها. هنا حضراتكم الفريم بنفك واحده واحده بنفس الطريقه ديت، ونمشي معاها واحده واحده. الكليبسات بتبقى ماسكه شويه لكن بيخرج معانا الفريم في النهايه. وبعد كده حضراتكم هنمشي خطوة خطوة بنفس الطريقة دي كده. وخلي بالنا حضراتكم وانت بتقلب الشاشة تخلي بالك ان انت تخلي الشاشة في مكان امن جدا. اوعى تنسى مفك تحت منها ولا حاجة وتقلب الشاشة لا قدر الله تكسر البلن، فدايما نبقى مركزين جدا. فكينا قدام حضراتكم الفريم اهوت. تمام. وهننقل يعني هنركنه على جنب، بس لازم نبقى عارفين احنا عملنا ايه. اشتركوا معايا دلوقتي وفعلوا الجرس واضغطوا لايك عشان خاطر يوصلكم منا كل جديد مع هاني الشريف اتش على قناة هاني الشريف المتنوعة على اليوتيوب. وهنا حضراتكم ادي البلن ده مهم جدا لان هو ده اساس الشاشة. ده حضراتكم لو حصل له حاجة كده باظت الشاشة، والبلن ده بتمن الشاشة. يعني الشاشة لو باظت خلاص البلن ده عشان تجيبه بتمن الشاشة. لو الشاشة تمنها 2000 تمنها 3 هتلاقي دوت بحوالي مثلا 1500 او حاجة زي كده، هتلاقيه غالي جدا. هنرفع البلن بالراحة خالص ونركنه في مكان آمن. وبعد كده هنيجي تحت البلن هنا
في نوع من الورق، ورقة بيضة خالص دي بتعكس الإضاءة، وورقة شفافة بتوزع الإضاءة. ادي حضراتكم اهيت هنا كده، يعني قدام حضراتكم انا همسك الورقتين اهوت. ادي دي الورقة اللي هي الشفافة اللي بتوزع الإضاءة على البلن نفسه، وتحت منها ورقة بيضة. الورقة البيضة ديت هي اللي بتضرب نور قوي على الورقة الشفافة بتوزع الإضاءة. ادي حضراتكم اهوت. هنا حضراتكم وصلنا بقى لآخر الشاشة من تحت، وصلنا للليدات. ده شريط الليدات، بس عشان خاطر نوصل لشريط الليدات لازم نفك الغطا الأبيض اللي قدام حضراتكم دوت. وهنا حضراتكم هم عاملين زي حتة كده من الإزاز عالية عشان خاطر تبقى ساندة اللي هي الورقة الشفافة والورقة البيضة، ويبقى في فراغ للإضاءة إن هو يتوزع تحت الورقة الشفافة والورقة البيضة، ويضرب في نور في الشاشة كامل. عشان كده الشاشة بتنور معانا. اللي قدام حضراتكم ده شريط الليدات. ادي هنا في 6 لمض هنا، وفي 6 لمض في الناحية التانية. ودي المسامير طبعا ديت اللي هي بتبقى مربوط بيها الوش الابيض اللي قدام حضراتكم ديت. هنرفع كده الوش الابيض اهو. الوش الابيض ده بيبقى عن نوع من الورق او نوع من الكرتون او نوع من البلاستيك، بس بيبقى مهم جدا. تمام. هنركنه على جنب زي ما حضراتكم شايفين. ظهر قدامنا كده الارضية. ادي فيه شريط اهو. الشريط ده فيه 6 لمض، فيه 6 لمض ليد، والشريط التاني فيه 6 لمض ليد برضك. وهما الشريطين ماشيين على سلك واحد. السلك ده بفيشتين، في موجب وسالب، مخرج الكهرباء من البوردة، والتوزيع جاي من البوردة نفسه. تمام. لما في حالة ان بيبوظ الشريط ده حضراتكم بنفك الشريط خالص، وحضراتكم بنروح نجيب شريط ليد تاني او شريطين ليد تاني. يعني هنا حضراتكم اهو هم واصلين طبعا، يعني بعد شلت فيشه ركبتها تاني وبشغل بالريموت، لكن حضراتكم ما بينورش، يعني في شريط بايظ فيهم. طبعا هنا حضراتكم انا فكيت الشرايط وشفت انهي شريط اللي بايظ. تمام. ورحت جبت شريط ليد تاني زيه بالظبط، شريط ليد تاني فيه 6 لمض ليدات، لكن هو مش بتاع الشاشة نفسها. الشريط ده بتاع شاشة تانية، يعني ممكن شاشة توشيبا تشتغل عليه، تورنيدو، الحاجات دي. شلت حضراتكم ادي الشريط القديم اهو. تمام. انا معلمه. وادي الشريط الجديد اهوت. التاني هو مش جديد، هو مستعمل اصلي. يعني انت حضرتك في ناس اما تغير الشريطين مع بعض وبيجيبوا شريطين جداد يركبوهم، فبيبقى في شريط واحد بس فيهم هو اللي ممكن يكون محروق، او ممكن يكون فيه لمبة ليد واحدة محروقة فممكن تتغير. لكن احنا الاحسن ان احنا نغير الشريط كله، احسن واضمن. ما نقعدش نلحم ولا نقعد نركب لمبة مكان اللي اتحرقت ولا كلام من ده. الشريط كله مش غالي، بالعكس ترخيص جدا، وتقدر حضرتك ان انت تجيبه وتركبه وتتعامل معاه. احنا ركبنا اهوت وهنوصلنا الكهرباء وشغلنا. ادي حضراتكم نور قدامنا الليد اهو. الشريطين نوروا، الاضاءة بتاعتهم الله اكبر عليهم، يعني نورهم قوي جدا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وكده حضراتكم الشريط ده هو اللي كان فيه المشكلة، وهو اللي كان اتحرق بسبب ان الكهرباء بتيجي وتقطع، وهو اللي اتحرق فجأة. وادي حضراتكم اهوت احنا طفينا الشاشة ورجعنا شغلناها بالريموت. تمام. وهنا حضراتكم الشاشة بتشتغل طبيعي خالص. كان المشكلة كلها دايرة الليدات. وكده حضراتكم يبقى وصلنا طبعا لنهاية الفيديو مع حضراتكم، وهنبتدى نقفل الشاشة زي ما فكيناها بالظبط كده. وما ننساش حاجة، ولو كنت نسيت حاجة وانت بتقفل ارجع للفيديو الاولاني وشوف ايه اللي فاتك او ايه اللي انت نسيت تركبه، ودي الحاجة دي مكانها فين، والمسمار ده مكانه فين، والفيشة دي مكانها فين. وهتقدر ان انت حضرتك ترجع الشاشة كما كانت بعد ما غيرت شريط الليد. وده حاجة سهلة جدا وكل الناس ممكن تعملها. ودلوقتي وفي العصر اللي احنا فيه
في شباب كتيرة جدا وفي بنات كتيرة جدا الله أكبر على مخهم في التكنولوجيا، وبيحبوا إن هم يخشوا في الحاجات ديت، وعندهم مواهب قوية جدا إن هم يصلحوا ويعملوا الحاجات بأنفسهم يعني. وطبعا ما ننساش إن احنا نذكر الله ورسوله، لأن الكلام ما يحلاش إلا بذكر الله. لا إله إلا الله سيدنا ونبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضراتكم قبل ما الفيديو ينتهي معاكم، أنا عايز أقول لحضراتكم إن قناتي قناة متنوعة، والقناة دي أنا محتاج لها بصراحة جدا، وياريت تدعموني إن القناة بتاعتي تشتغل. وجزاكم الله كل خير، وأنا اللي بقدر أقدمه لحضراتكم أكيد إن أنا بحاول أقدمه لكم في أسرع وقت. وما تزعلوش مني لو في فيديو نزل مش عاجبكم أو حاجة، فهي قناة متنوعة هتعرض لكم كل الفيديوهات، إذا كان الفيديو اللي هو نازل مفيد، أو الفيديو اللي هو نازل تهريج، أو الفيديو اللي هو نازل كوميدي، فاعذروني وما تزعلوش مني. وطبعا كل سنة وحضراتكم طيبين. اشتركوا معايا دلوقتي وفعلوا الجرس وضغطوا لايك عشان خاطر يوصلكم منا كل جديد. وعندي قناة تانية باسم مغامرات آدم وجنة، دول أولادي وبيحبوا يعملوا فيديوهات على قناتهم، ويعني نفسهم ان قناتهم تشتغل وتنجح. وياريت حضراتكم يعني تشتركوا معانا فيها، وهسيب لكم الرابط بتاعها في اسفل الفيديو لو حبيت حضراتكم تشتركوا فيها. قناة برضك يعني اهو بنشجع الاطفال ان هم يعني يعملوا حاجة في المستقبل. وهنا حضراتكم قفلنا الشاشة خلاص، وبعد ما قفلناها هنوصل الكهرباء وهنسمي بسم الله وندوس على الريموت، واشتغلت قدام حضراتكم الشاشة هيت، والحمد لله رب العالمين. ونختم بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم هاني الشريف من قناة هاني الشريف اتش متنوعة على اليوتيوب.